اخوكم بلال اكل warning على حسابه هيدا، فيمكن يا معلم فجأة يطير، الله اعلم، ما حدا بيعرف. فعملت حساب احتياطي اللي هو هيدا وحنزل فيه فيديوهات، بس هيك فضلا وليس امرا يا اخي. بس هيك يا اخو، يعني اذا بحال طرت فجأة يكون في شيء تشوفوني فيه. وبحال ما طرت حنزل ايضا هون، ففوتوا هون ضيفوا عمك ابو البل، او مش عمك، اخوكم ابو البل، والله عيني وراسي. شوب. شوفوا بنتي هي عم تركض، هي عم تركض، تعال بابا، تعال بابا، تعال بابا، تعال بابا، تعال يا حبيبي. يا جماعة الخير، لك وين رحتي؟ يا جماعة الخير، هيدا أول فيديو إلي بالحساب الاحتياط. تعي قولي لهم follow بابا، قولي لهم follow بابا، follow بابا. يا خلاص مرة واحدة بقول بابا بس. شو هي؟ ايه جريزمان حيعمل فيكم يا برشلونية. حضر حالك للسلب والفرك والبلع. عمكم.